اكو ناس بالهذا بالسجن. اسمع ناس يمنا. بنات، جيبوا هاي السيارة بلا امر. Marked a location. Marked a location. Okay، بس اعالج دمي. انا ماشي advantage. Okie dokie. مو انت تجيبيها، هذا ندمجها هو، انا اريد اعالج. Okie dokie. تقفوت، انزل. ممكن السيارة لو سمحت؟ لو مسحت على كيف تفلشت الجمجمة حبيبي. السيارة تنطير ولا تمام؟ الو، روح تربى بعزك. انا قلت لها هاي السؤال تجيبيها، هو شو بسرعة ما راح جاب. 愚かな。 بتروحون ولا لا؟ لا، شنو؟ كيف كذا؟ والله السيارة مالتنا، يعني انت ليش ما تستحي تاخذ السيارة حبيبي؟ كل يزيك. ما اكلك. ولا يا الرد رد 2012. والله. على اساس انت مطور نفسك. انت بعدك على النسخة القديمة. Okay. وانت كلك جرة. Okay. هذا تلقينا محمض من الحر، يعني سوري شو قايمة عنده، حتى شعر باطن ما يزينه. علي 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 علي، حسين حسين. انت شو خرا، تروح فلوة للحسين الخرا وانشب، تجيب طار الحسين على لسانك يا نقص. ترى يريد مرض. يستفزك ترى. انت تعرف الحسين منو؟ انت شنو؟ انت بس قل، انت بشر، انت زربه. اذا الحسين ما تحترمه، لا تحترم من انت، حتى الله ما راح يوفقك. اذا انت ما تحترم الحسين، شو تترجى من حياتك؟ يدقوك بالقندره يا من تموت. Okay. غصبا ما عليك، okay. هو كل شيء ما يعرف، كل خلاص. شيء ما كل زق، يفهم ما بالدين بيغلط وكل عليك. شيء. سكتي خلاص. اسكت اسكت، منك تغلط علي حتى ان انا احطها بحقك طول وعرض. امشي امشي، بشر زربه، انت كلك سوري لاجئ. Okay. ما فيها صار. هو لاجئ من شو وقت قام يفتح حلقه؟ ما في ترى. غير وايد. يجي يشتغل هنا بالعراق، يمسح قنادر. ترى هو استفزك، صحيح هو في. لله. صعبي. لازمينها على الشيعة، لازمينها. صعبي. حسين تشرب وعد هو الحسين. باردة. منو الحسين غير حفيد النبي محمد؟ يعني انت اذا ما تحترم النبي محمد، احترم حفيده. يعني انت شنو انت؟ ما يجوز اللطم، ما تعبدون يجوز الله؟ تلطمون تبكون على الحسين، ما يجوز. بس احنا ليش ما لاطمين يجوز؟ على انت امنا. تبكي على، يعني انت امك بتموت ما تبكي عليها؟ ما ابكي عليه. ما تبكي عليها؟ تعال. حتى ولو ابكي، بس ابكي كان فرقه، يعني مو لا. يعني مو لا عيني، لا، هذا من حبنا احنا يعني للحسين مو نبكي الطم ونلطم ونقطع روحنا. واسوي حركات. لا. ولا نلطم. معنى. ليش ما نلطم؟ ليش لا نلطم؟ ليش ما نلطم؟ لان الحسين مات على مود من؟ على مودك، على مود امة خلاص، محمد Okay، كل كلها زق. مات. يلا. يعني يلا امشي، اطلع برا، اطلع برا. انا احكي لي واحد بعطوك. والله روح روح. يعني روح روح اتعلم. هاي. لا، روح روح اتعلم اتعلم، روح اتثقف، اقرا كتب، روح شوف الحسين منو، حارب على مود منو، حارب على مود امك تظل شريفه وما يلعب بيها الامريكي. ما هو ده فيك، شو السالفة؟ طلع جبار اللي بداخلهم. والله العظيم وانا من ما انت ماكو، والله العظيم لا غسله ولبسه. اي بالعركات هاي تفيدني. استغفر الله يا رب، والله عصبني. على شنو تعصبين؟ على شنو؟ لا يا اختي، هم هاي سالفتهم هذول، هم والايرانيين والسعوديين لازمينها حسين حسين وعلي علي. جادر هو الحسين منو؟ ابن خالتي وابكي عليه. غير الحسين مات على مود الشيعة، غير مات على مود العالم يعيش بخير، غير الحسين مات على مود ما حد يلعب بغراض الثاني، غير مات على مود امه هذا تظل شريفة ونحافظ عليها. Okay طيب. والحسين منو؟ الحسين غير حفيد النبي؟ لا، هو لا يعرف النبي، لا يعرف الله، لا يعرف عباد الله، ويسمى روحه انا مسلم. يا مسلم عم، انت يهودي. يعني المسلم مستحيل يتدخل ويسب ويحكي ويجيب طار اهل البيت. المسلم يخاف. الا هاي هذول الزباله ما ادري منين يجون. هذا شردة اسطورية.